اوعى تكسفني يا اسماعيل، هتبقى القطوعه الفصوله لو قلت لي لا. اقول لا عليه يا صالحه. ليلى تاجي تقعد عندي تتهوى وتروق. وانا ناقص يا بنت ابوي كلام وحديد، ده الدنيا جاتني في اعز مالي وعاكستني. ده نصيب يا ولد ابوي وقادر ربنا ينصفها. اطلب اي حاجه غير كده يا صالحه. ليه يا ابوي؟ رايحه عند غرب، ده بيت خالها وعمتها. لا، رايحه كلام الناس، رايحه للنهش، وانا في عرضك، عرض مش ناقص. بيت عمتها وخالها نهش في العرض ليه؟ مالك يا اسماعيل كلامك مش موزون. كلام مين مش موزون؟ ما تشوفوا جوزك مقومين، فضلت معبي وساكت، وانا اللي ما احملش كلمه ولا حديد، وانت عارفه طبعي. جوزك ده بجابر وقعد وجاره وسكت لحد ما ركبني العار. بنتي شافت اللي ما شافتوش بنت زيها في الدنيا، ما كملتش 20 سنة ومتطلقة مرتين، والناس مالهاش سيرة غيرها. عذراك يا ولد أبوي، بس أنا مش معاك في الحديد. بيتي بيتها وأنا عمتها وهمام خالها وأخوك وصاحب عمرك. جابر مين ده اللي هتحرم بيتك بيتنا عشانه؟ ده كلام ناس عاجلة برضو يا اسماعيل، أكبر من الكلام ده كله. سيبها تروح عند عمتها يا اسماعيل، دي هتحبها، والبت مكسورة. وأنا اللي مش مكسور؟ قاعدين تتكلموا على راحتكم كأني ما أحسش. اعملوا اللي تعملوه، بس هقول لك حاجة يا صالحة، أنا مش حمل أي شيء تاني يجيني من تلا بيتي. ساعتها صبر هينفد وما أعملش حساب تاني لأي مخلوق. سلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. انت عيلة يا بنتي وربنا هيعدلها لك وهتشوفي ايام زي اللبن. معلش يا ليلى، قادر ربك يكسف رقبة اللي وقفالك. ومين بس هيوقف لها البنية؟ اسكتي، انا عارفة. صح انا عمري ما صدقت في الحاجات دي ولا اتعاملت معاها، لكن منهم لله. نصيبي كده يا عمتي. اهو اقول لك قدام درتي، 100 مرة جاتني هنا عشان اعمل عمل لدرتي اقول لهم ابدا، اللي عاوزه ربنا يكون. كتر خيرك يا ام درويش. مفيش اقوى من ربنا، هو وحده اللي قادر يزيحك من وشي. ساعتها ولا 100 عفريت يرجعوكي. يعني هي الحكايه كده، كنت عاوزاها تاجي من عند ربنا. قلت اصبر على درتي السو، يا تغور يا تجيها داهيه. ايوه كده اضحكي، انا وهي كده على طول. لكن ربك موجود يا بنتي، اراد انها تفضل على قلبي وتخلف كمان، لكن عشمي في ربنا انه ياخدها ما تقطعش ابدا. لا حاجه شكلكم هتحبوا بعض. حب الجبر يا بنتي، اللي ما يحبش يتفلق. لكن والله يا رحمه، زي ما شرمت ودنك هيجي اليوم اللي اخرم في عينيكي لو عرفت انك السبب فوق في حال ليلى. هو انت شرمتي ودنها؟ انت ما تعرفيش، بهدلتها. وارى يا حبيبتي يتفتلها بلاد. بونسوار شولا، كومون سافا؟ مسيو رينيه، مسيو رينيه، كلمنا عربي عشان افهمك. يا شولا، انت بتتكلم عربي وفرنساوي وتركي وطبعا ابري. عارف، بس انا عايش في وسط ناس عرب ولساني اتلوح. مهمه جديده يا شوله ومش لحسابنا؟ مهمه مؤقته مسيو رينيه وهرجع. ولحساب مين المره دي؟ حساب علي بيك. بس كده شغلنا هيتقتل يا شوله. كل اللي انتوا بتعوزوه انا ببعته، مهمه صغيره لغايه الصعيد ومش هتاخر. مسيو شوله في ملابس درويش، برافو. عموما احنا في انتظارك، قول لي ايه اخبار مماليك؟ الغيره ماليه قلب علي بيك، والفتنه مع زمايله واستاذه على الاخر. وانت هتعمل ايه في الصعيد؟ هشوف الغدارات وصلت هناك ولا لا. سافا مسيو شوله، بس المهم ما تهربناش من خدماتك. مسيو مورو الكونسول بتاعنا في اسكندريه بيستاجل التكرير. المره دي هو عاوز تكرير مستوك، واحد عن السعيد برضو، والتاني نبقى نقول لك عليه لما ترجع.
بس خلي بالك الأيام بتجري يا مسيو شولا. بلغ مسيو مورو تحياتي وعتابي على بخلكم الشديد. كفاية عليك قوي كرم المماليك، وما تنساش إن علاقتنا الطيبة مع الباب الآلي تسمح بكشف هويتك وبشانك على باب من أبواب المهروسة الستة. كله عاوز يفضح شولا، وكأن العالم اجتمع على كره، مع إن شغلتي تقديم خدمات. بيان، يبقى استمر في لعب دور الخدوم يا شولا. بنوي، بس شولا إياك تتأخر. صح اللي انا سمعته يا شيخ سلام؟ سمعت يا جاب. ليلى، ليلى بنت اختك جات عندي بيت الشيخ همام. وافرض مالك، وشك منور وسنك داحي. يعني الكلام صح؟ ايوه صح، بس الطم قعدها عند همام اللي على بعد كام قصبه، يعني بالنسبه ليك ابعد من اخر الدنيا. مش مهم. هو ايه اللي مش مهم؟ مش مهم اي حاجه في الدنيا، المهم اني حاسس انها قريبه مني وخلاص. يا جابر، يعني انت زي ما انت، قلبك ده زي ما هو ما تغيرش رغم انها اتجوزت واتطلقت. هو اللي يحب يكره، اللي يحب ما يقدرش غير انه يحبه وبس، يحب على طول. اليوم اللي حبي ليها ما يزيدش عن اليوم اللي قبله، ابقى ما استاهلش ان احبها. انا حاسس ان ربنا خلقني عشان احبها. كل يوم اصحى الصبح واحمد ربنا ان انا لسه حي واحبها، افتح عيني على صورتها وما نامش الا لما ياخدني التعب من التفكير فيها. انا شقيان في حب ليها اكتر من شقى الحصاد في الشمس، واحسد روحي عليها كاني ملك. يخرب بيت قلبك، وشك صفر وخضر كانك هتموت. اسمعني يا شيخ سلام، انا عايز اغني قوي. يا بوي، ليلتك ليله يا جابر، غني غني يا حبيبي، ويا روحك تطلع يا روحي تطلع، اللي يحب اكتر يموت قبل التاني. نايم على الاسواق يا غطا وفرشي. هيغني فين الحزين ده؟ بعيد يا عمتي بعيد. وايه اللي جرب البعيد؟ لو ابوك سمعه هيجيب خبرنا كلنا. يا عمتي احنا فين وابوي فين؟ نام يا بنتي، سدي ودانك ونامي، ما انتش ناقصه وجع. ربنا يرضى عليكي ويعدل لك المايل. نام. حسه حلو قوي المكفي. صح يا عمتي حسه حلو. لا حلو ولا حاجة، ده زي غراب البين. نام. القلب من تاني بوحل.